يخسرني، اللي ما في داعي يتدلل. من هلأ يضبضب حاله ويضبضب كرشه، ومن قلبي يتفضل وبرا قلبي يتفضل. سينا كرشه وبرا ومن دمر غنيته، دمر حياته، دمر الوسط الفني، دمر طريقه الفني كله. يا حبيبي يا مكتبي، هون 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 هون، أنا بقعد هون هون هون. يا عيني من هون يخرج الإبداع. اشتقت له يا أخي، واحد بيته. إي والله والله واحد أنت أعطيه قصر، أعطيه قصر بلا بيته، رح ينبسط عليه أول يومين ثلاثة وهيك، وبعدين رح يقول لك لا بدي بيتي، بدي أرجع على بيتي أنا، بدي يا عيني زرعاتي يا حبيباتي. ما اشتقت لدخلنا تقبرني. يطلع نام. بدك تطلعي تنامي؟ أنا بعرف ست راسي. أعطيني وحدة، تنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة من هالمغنيسيوم، خليهم يشطحوني نومة لثلاثة، خليني أنام نومة أهل الكهف. هذا المغنيسيوم بس يكون الواحد هيك كل فترة مثلا بياخذ منه حبة، بينام، بيريح الأعصاب، بيريح والله بتفيقهم هيك بروقين عن جد. إيه هيك هدوء أعصاب. لا بالأخص لا لا أنا بالجيم أنا وقت تكون معضل مزبوط وكذا يعني بيرخي العضل. أنا بالنسبة لوجع الكلافي والرقبة بس آخده بكون مرتاحة عن جد. بس يكون في عندكم ستريسات، قصص، إيه عضل، عنا رجع على الجيم وعلى التعضيل. بدنا هلا بدنا نعضل عن جديد. معكرونة يا حماتي، أنا تطبخي لي معكرونة، أنا تطبخي لي معكرونة يا حماتي اللي أنت حياتي. سوف لا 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 بدي أجيب الطبخة وبنام. طالع بالطيارة 3 ساعات. وطي صوتك، وطي صوتك. متغرب عن بيتي 10 أيام من شان أجي ألاقي حماتي. أنا عم تطبخي لي معكرونة، معكرونة لا tomorrow، today. صرنا ب tomorrow يعني، صرنا today، today يا حماتي. أنا وهونيك عم تعمل لنا فخاد وبتعمل لنا كل يوم طبخة وكل يوم، وعمي ركب السيارة وبيروح بيجيب هالطبخة وبيجي، وأنا وقت اللي كنت هون آخ الشقيقة أشوف طارق ليكون أنا اللي جايب لك الشقيقة. ها ليكون أنا اللي جايب لك الشقيقة، بس قولي لي يعني بسيط. طلعوا قال بدي طبخة معكرونة، بتعرفني اليوم جاي مثل المرضعة، جاي مثل المرضعة نازل من الطيارة. الأولاد وهذا الولد الكبير إيه ماشي ما حدا برد عليه. خلص بكرة. ما today، ما في بكرة، today، today. أخيرا وصلنا على البيت. يا الله شو مشتاقين للبيت أنا وريتشو. غيرت لها لميرو، طبعا الأولاد كلهم نيام. تحت فيديو يا داني. داني اليمين ولا داني اليسار؟ انت هنا هي منهم. عايشة. تطلع معي هذا داني، داني اليمين ولا اليسار؟ الله بكره بجيني انفي. okay بكره فتحت والله، فتحنا تصوير من قلب الطيارة، شاركناكم من مطار، من مطار لبنان، من مطار بيروت لمطار دبي إلى المنزل. هلا الأولاد نايمين. والله ما وصلنا 5:30. أما شو نومة؟ بس أحلى شيء أحمد، هي اجت ننوش جنبه، قام فتح عيونه هيك هو بنومه، عمل لها هيك. يا عمري.